مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح نعمل مثل ما شايفين قطايف بالقشطة وقطايف بالجوز. خلونا نبلش لنعمل العجينة. أول شي لنعمل العجينة بدنا كاستين طحين، وبدنا نص كاسة أو 3/4 كاسة سميد ناعم فرخة، وبدي معلقة بيكنج باودر، بدي نص معلقة كربونات الصوديوم، وبدي معلقة فانيليا، ومعلقة كبيرة خميرة، ومعلقتين أو 3 معالق سكر، وبدي تقريبا 3 كاسات مي، بس المي تكون فاترة، يعني لا تكون كتير سخنة ولا كتير باردة مشان الخميرة ما تنتزع عنا وتعطي مفعولة تمام. ولا تنسوا تعملوا اشتراك للقناة ولايك وتعليق حلو. أول شي رح حط المي بالخلاط، وبعدين رح نزل عليها الخميرة مع السكر، لأن الخميرة مع السكر بتعطي مفعول أسرع، بس ما تقربوا الملح على الخميرة بفقسلها مفعولة. ورح نزل النواشف مع بعض وأخلطهم قبل ما نزل السميد والطحين. بعدين رح نزل السميد، ورح نزل نص كمية الطحين اللي عنا، وبدي أخلطهم مع بعض 2-3 دقايق. رح ارجع انزل باقي كمية الطحين وارجع اخلط، بس هالمرة 5-6 دقايق بالخلاط. هلا بشوف المزيج لما يصير عنا بهيدا القوام معناتها نجح معنا. هلا رح نحطه باي شي ننزل عليه. اول شي بدي قلاية تكون ما فيها شي، وتكون يفضل تكون ما بتلزق، واذا كانت بتلزق حطوا فيها نقطة زيت نباتي. هلا انا استعملت هيدي القنينة، انتو فيكم تستعملوا اذا ما عندكم مثلها استعملوا قنينة الزيت مثلا، استعملوا قنينة وبخشوا الغطا تبعها، او بالكيس او بالمعلقة، باي طريقة المهم تطلع عنا الدائرة تمام، يعني ما تطلع كتير ما متساوية يعني. وبدي يكون محماية القلاية منيح. وبعدها انا بحط العجينة عندي لازم تكون النار اقل من الوسط، وبتاخد معكم تقريبا 4 دقايق، وبس تصير عنا بهيدا الشكل معناتها استوت. وانتو هون فيكم تغمقوها اكتر، او انا بشوف هيدا اللون الافضل، لانه لما بتنقلها بتغمق، فما في داعي نغمقها مشان ما يصير لونها بني كتير غامق، بيطلع شكلها مانو حلو يعني، وبتطلع محروقة يمكن ما بعرف. وبرجع بكرر نفس العملية لكل وحدة لحتى خلص اللي عندي. وحطوا انتو لما تطلعوها هي وسخنة حطوا فوطة على جنب، حطوا كل وحدة لحال وغطوها بالفوطة مثل هيدا الشكل. وبعدين لما بيبردوا فينكم تصدفون على بعض. شوفوا العجينة كيف عندي بتجنن، يعني كتير سلسة وفيني اتحكم فيها، والاطراف عندي بتلزق تمام. هلا رح شيل القطعة الكبيرة لحتى احشيهم الجوز للقلي، والقطعة الصغيرة رح احط فيهم القشطة. للقشطة استعملت قشطة قمر، فيكم تستعملوا القشطة اللي عملناها نزلناها على القناة، وفيكم تستعملوا هيدي. بصراحة انا ما كان عندي وقت اقعد اعمل القشطة لهيك جبتها جاهزة. هلا بنسكرها نص تسكيرة من تحت وبنحشيها بالقشطة. وهون بقى الفستق اختياري، تحبوا تزينوها باي شي بتحبوا مثل ما هي، وطبعا انتو كونوا مجهزين القطر. هلا بدي احشي الجوز. انا عندي هون جوز مكسر وحطيت عليه تقريبا 3 معالق قطر، والقطر فيه طعم مثل ما زهر شوي فبتطلع طيبة. هون حسيت شوي كتير الجوز فخففتها وسكرتها. عندي تقريبا طلعوا عندي الكبار 7 قطع.
الصغار ما بعرف ما عديتهم. هلا ارجعوا بالفيديو شوفوا لي كم واحد. هلا هيك بعملهم كلهم، وبكون انا حاطة على النار زيت نباتي ومحميته، وبنزل فيه كل اتنين مع بعض. ما بدي نزلهم كلهم مشان ما يبرد الزيت ويعني ما بقى يزبطوا عنا. هلا قبل ما اقلبهم انا ما بقلبهم فورا، بحط برش الزيت على الوش شوي لحتى يحمر، وبس يحمر الوش برجع بقلبهم. هلا هيك صار لونهم تمام. انا عندي القطر جاهز بارد، رح حطه من القلاية السخنة للقطر البارد. هيك القطايف تتشرب القطر بشكل كتير صح، وبيدخل القطر لجوا. وهيك صار عندي جاهز. رح زينهم شوي بالفستق، وصحة وهنا، وكتير بنصحكم تجربوها، وصدقوني أطيب من برا، وبتطلع لكم كمية أكبر بسعر كتير قليل. هلا لما بدي أقدم بالقشطة يفضل إنه ينحط عليها قطر إذا بتحبوا تكون شوي حلوة، بالقطر أطيب. صحة وهنا، ومثل ما حكينا بالبداية لا تنسوا الاشتراك بالقناة واللايك، وشو حابين أكلات جديدة أعملكم إياها تكرم عينكم. كانت معكم سندس، باي.